السلام عليكم، معكم مؤمن تيك في فيديو جديد. قبل اي حاجة كل سنة وانتم طيبين بحلول شهر رمضان. انا جبت لك يا صاحبي النهاردة افضل مؤثرات صوتية حرفيا هتفرق معاك جدا في المونتاج. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس زي كده. لو عايز تحملهم على قناتي على التليجرام هسيب لك لينك القناة في الوصف.